Bienvenue à tous. اليوم غادي يكون التتمة ديال تصحيح امتحان التجريبي المقترح رقم 3 لسنة 2020. إذا غادي نشوفوا الحل ديال التمرين الأول اللي كان عبارة عن معادلة متراجحة لوغاريتمية من الدرجة 3، يعني ln أس 3 دو إكس ناقص 3 ln أس 2 إكس زائد ln إكس أس 2 يساوي صفر. إذا كيفاش غادي نديرو باش نحلو هاد النوع من المعادلات اللوغاريتمية؟ أيضا المتراجحة ln أس 3 دو إكس ناقص 3 ln أس 2 إكس زائد ln إكس أس 2 أكبر من أو تساوي صفر. إذا كيفاش أيضا غادي نستنتجو الحلول ديال هاد المتراجحة. يلا ندوزو باش نشوفو الطريقة ديال الحل. الأسئلة ديال التمرين. Premièrement, résoudre dans R l'équation suivante x au carré moins 3x plus 2 égale à 0 et en déduire les solutions de l'équation logarithmique ln à la puissance 3 moins 3ln au carré plus ln de x au carré égale à 0. Puis résoudre sur l'intervalle 0 plus l'infini l'équation logarithmique suivante. Alors أول حاجة غادي نحلو المعادلة x أس 2 ناقص 3x زائد 2 تساوي صفر في R. هي معادلة من الدرجة الثانية يتم حلها باستعمال المميز دلتا. الوغ دلتا كيساوي بي أس 2 ناقص 4 سي، عندنا أ كيساوي 1 بي كيساوي ناقص 3 و سي كتساوي 2. الوغ كنعوضو تعطينا ناقص 3 أس 2 ناقص 4 في 2 في 1 دونك هي 9 ناقص 8 كيساوي 1. دلتا بوزيتيف. Donc l'équation admet deux solutions différentes x1 et x2. x1 هي ناقص ب زائد جذر دلتا على 2 أ، x2 هي ناقص ب ناقص جذر دلتا على 2 أ. جذر دلتا هو جذر واحد دونك يساوي 1. إذا كلشي كيعرف يحسب دلتا ويحدد الحلول. كنلقاو x1 هي 3 زائد 1 على 2 دونك هي 2. أيضا x2 كتساوي 3 ناقص 1 على 2 دونك هي 1. D'où l'équation admet deux solutions اللي هما 1 و 2 et on écrit S égale 1 et 2. Donc هذا بالنسبة للحل ديال المعادلة الأولى. Maintenant c'est les solutions de l'équation logarithmique اللي سميناها E. هي ln أس 3 دو إكس ناقص 3 ln أس 2 إكس زائد ln إكس أس 2 يساوي صفر. d de E égale à 0 plus l'infini. donc بالنسبة لمجموعة التعريف كنعرفوا بأن ما بداخل ln دائما خاص يكون أكبر قطعا من صفر، c'est-à-dire x supérieur strictement à 0 et x au carré supérieur strictement à 0, ce qui nous donne l'intervalle 0 plus l'infini. alors كيفاش غنديروا الآن باش نحلوا هذه المعادلة؟ أول شيء كنلاحظوا بأن عندنا أس داخل ln، عندنا ln x أس 2. هنا غنذكروا هاد لا بروبريتي ln 1 à la puissance n égale n fois ln de a، c'est-à-dire كنهبط الأس كتولي عندك هي n fois ln de a. إذا بالنسبة ل ln x أس 2 غتولي هي 2 ln x، ولكن هاد الخاصية بين قوسين ما نقدرش نطبقها إلا كان الأس فوق ال ln. par exemple ln à la puissance 3 de x هادي ما غاديش نقدر نطبق فيها هاد الخاصية لأن ما عنديش شي خاصية كتقول لينا إلا كانت عندك ln à la puissance n de a égale quelque chose. donc هنا on peut rien dire donc غادي تبقى هي. alors l'équation اللي ولات عندنا ln à la puissance 3 de x moins 3 ln au carré de x plus 2 ln de x égale à 0. donc نلاحظ بأن عندنا facteur commun ou bien عامل مشترك اللي هو ln de x غادي نعملو غتعطيك ln de x facteur de ln au carré de x moins 3 ln x plus 2 égale à 0. ولا عندك جداء دونك الجداء منعدم أحد العوامل يساوي صفر دونك soit ln de x égale à 0 ou bien ln au carré de x moins 3 ln x plus 2 égale à 0. l'équation الثانية c'est une équation du second degré دونك غادي نحلوها فيما بعد. نحلو أولا ln de x égale à 0 دونك غادي ندخل الإكسبونسيال في الطرفين غتولي عندك إكسبونسيال ln de x égale à إكسبونسيال 0. إكسبونسيال 0 كنعرفو هي 1 و إكسبونسيال ln de x on simplifie دونك الإكسبونسيال مع ln دونك نبسطو بهم كتبقى x تساوي 1 ou bien ln au carré moins 3 ln plus 2 égale à 0. بالنسبة لهاد العدد دونك خرجينا أول حل الآن للمعادلة E هو x يساوي 1. 1 كينتمي ليا لمجموعة التعريف اللي هي 0 بلس لانفيني. ضروري نتحقق بأن الحل اللي خرج لينا كينتمي لمجموعة التعريف المعادلة. إذا 1 ينتمي إلى الصفر زائد ما لا نهاية.
ومنه عندنا أول حل للمعادلة هو 1. الآن غادي ندوزو لحل المعادلة ln أس 2 ناقص 3 ln زائد 2 يساوي 0. C'est une équation du second degré. دونك شفنا الحل أو الطريقة اللي كنحلو بها هاد النوع د المعادلات في فيديو سابق. ملي كتكون عندنا معادلة من هاد النوع كنعتمدو الوضع. دونك كنوضعو x كبيرة تساوي ln x ou bien t égale à ln x باش تولي عندنا équation du second degré normal اللي كتحل en utilisant le discriminant delta. الوغ هادشي اللي غادي نديرو. دونك سميت هاد المعادلة واحد، مجموعة التعريف ديالها دائما كتبقى هي 0 بلس لانفيني. الوغ اون بوز x كبيرة تساوي ln de x. دونك l'équation واحد devient x au carré moins 3x plus 2 égale à 0. إلا لاحظتو بأن هاد المعادلة سبقنا حليناها في السؤال الأول، دونك بلا ما نعاودو لقينا عندنا جوج الحلول x1 تساوي 2 x2 تساوي 1 ياك. من بعد غادي نرجع للوضع لأن هادو ماشي حلول نهائية، هما حلول مؤقتة، وبالتالي غنرجع للوضع. وضعنا x كبيرة تساوي ln x يعني غتولي ln دو x تساوي 2 et ln دو x تساوي 1. دونك ولاو عندي جوج معادلات لوغاريتمية. الطريقة باش كنحلو هاد المعادلات هو كندخلو اكسبونونسيال باش نقدرو نبسطو بالاكسبونسيال والالان. دونك كتبقى اكسبونسيال ln دو x égale e au carré et اكسبونسيال ln x égale e à la puissance 1. بالنسبة لإكسبونسيال مع الالان قلنا كيمشيو كيبقى x. alors x égale à e au carré et x égale à e à la puissance 1. E هو عدد قلنا كيساوي تقريبا 2.718. الوغ او او كاري راه كتنتمي للمجال 0 بلس لانفيني، ايضا بالنسبه ل او كينتمي للمجال 0 بلس لانفيني. دونك دابا لقينا ثلاثه الحلول بالنسبه للمعادله او et on écrit grand S égale à 1 e au carré et e. donc المعادله ln أس 3 de x ناقص لي سوليوشن ديال المعادله ln أس 3 ناقص 3 ln أس 2 زائد ln x أس 2 تساوي 0 هي 1 و e و e أس 2. السؤال الثالث خاصنا نستنتجو الحلول ديال لينيكواسيون I. donc l'équation I تكافئ ln de x facteur de ln au carré de x moins 3 ln x plus 2 supérieur égal à 0. donc على حسب السؤال الثاني بسطنا التعبير ln أس 3 de x ناقص 3 ln أس 2 de x زائد ln x أس 2 لقيناه كيساوي ln de x facteur de ln au carré de x moins 3 ln x plus 2. دونك خاص يكون عندنا supérieur ou égal à 0. دونك باش كندرسو الإشارة ديال واحد الجداء خاصنا نستعملو جدول الإشارة. دونك خاصنا إشارة ln x وإشارة ln أس 2 ناقص 3 ln زائد 2 ثم إشارة الجداء. أول شيء باش كنوضعو جدول الإشارة خاصنا فين كتنعدم هاد التعبير. donc ln de x égale à 0 et ln au carré moins 3 ln plus 2 égale à 0. هما الحلول ديال المعادلة. لقينا بأن ln de x كتنعدم في 1 و ln أس 2 de x ناقص 3 ln x زائد 2 كتنعدم في e أس 2. d'où on obtient le tableau des signes suivant. donc كيف ما كتشوفوا الجدول اللي غادي نوضعوه على المجال 0 بلس لانفيني. عندنا ln de x قلنا كتنعدم في 1، ايضا ln أس 2 ناقص 3 ln زائد 2 كتعادل في e و e au carré. كنرتبوا الحلول من اصغر حل الى اكبر حل. ومنه دونك بالنسبه لاشاره ln دونك ln سالب على المجال 0 1 وموجب على المجال 1 بلس لانفيني. بالنسبه ل ln أس 2 ناقص 3 ln زائد 2 بين الجذرين كنديرو عكس إشارة أ دونك ناقص، خارج الجذرين غتكون إشارة أ دونك بلس. ماتنون بالنسبة للإشارة ديال الجداء دونك كنديرو موان بلس في الانترفال 0 1 غتعطينا موان، في الانترفال 1 أو بلس بلس غتعطينا بلس، في الانترفال أو أو كاري بلس في موان غتعطينا موان، إي في الانترفال أو أو كاري بلس لانفيني بلس بلس غتعطينا بلس. الوغ لقينا دابا الإشارة ديال الجداء يعني حلول المتراجحة إي. إذا مطلوب منا أننا نلقاو التعبير موجب أو يساوي 0 أكبر من أو يساوي 0. إذا عندنا جوج المجالات دونك غنبحثو على إشارة زائد. إذا لقينا مجالين فيهم إشارة زائد وبالتالي S
هي المجال 1 أو اتحاد المجال أو أس 2 زائد ما لا نهاية. عندنا أكبر من أو تساوي إذا تكون معقوفة مغلقة من جهة ديال الأعداد، يعني مجال مغلق 1 أو والمجال شبه مغلق أو كاري بلس لانفيني. دونك هذا هو بالنسبة للحل ديال هذا التمرين وديال هذه المتراجحة من الدرجة الثالثة.